يابا شلونهم؟ ورجعنا لكم من بعد فترة طويلة. لازم اول فيديو صيد هذا حاط عليه غريب تار. هسه بالشارع شفت حط الطيور. هذا بس هذا ابو عيون السود. شو نشوفه ينزل؟ لا لا، خل اقطع وارجع لكم. رجعنا. هذا نزل. خل اجي اشوف هاي مال التصوير وين، افتقدها اني. هذا شباب نزل من هون. يابا شلونهم؟ رجعنا لكم بحاي التيدية حاط علينا، يمكن مال ولد صاحبنا حرب لين قال مالتي. الله هسه هي ما جاي تعطي مجال شوية شوية نشرة. خلينا نفتح لها البرج الثاني. انا بس انها بالسماء. يلا هذا الصيد الرابع شباب. الصيد بقية ما صورته نسيته. هاي وينها؟ طبت للبرج، طبت للبرج، بس ما اقدر اروح، الطيور يقبن. لازم اتحلى ولك. روحي يا ابليسك. الله، لزمناها. هاي التهدية، هاي التهدية لزمناها مرافقة عبودي. هو صعد رجله خير. يلا يابا، تحياتنا لكم، مع السلامة، bye. يابا رجعنا لكم في جديد. استوني صعدت للسطح، تجيب مسواق للمحل، هذا غريب وياهن. افتح له باب البرج مشكول. ما من الله هسه صعدت كان القى وياهن. راح مبرجه، راح اتبرج تبرج تبرج. تعال شلون طير، دخيل الله، طير باصفر. يلا يابا، تحياتنا يابا. وذن ما الصيد ما مصورين لكم، نسينا نصور هنا اليوم اثنين. هذا وهذا مدهنات ما ادري بيش، واللي قاهن مدهنه هذا هم مدهن. مشنو مشنو هذا باع، هذا مال الصيد مال اليوم، هذا وهذا اليوم ثلاثة ويا هذا البصفر. يلا يابا، صوركم الطيور الباقية. طبعا من الاكل طلع طيور جوعانة، كاتلها الجوع، جواحة. جيب طاسة مال اكل خليها يمك هسه، حتى شنو نفتح الغربة وياكم. مو غربة، هنا يمكن اثنين ثلاثة من الغربة، والله ما ادري. طلعهن. شوف هاي صاروا هاي محاكي وياكم، مفاتح فيديو وياكم. شوف هذا البصفر يطلع له راعي، لا طلع له راعي اهلا وسهلا، ما طلع له راعي بعد صار حلالنا. هاي ما صيد تيدية صدناها، الله هاي قصيناها. والله هاي جاي اصور بس ما جاي انشر، جاي انسى والله. هاي التيدية قصيناها، زوجتها على هذا الفحل. هذا هم ما صيد صدته وياكم، هذا هو زوجها، طبقتهم بالخانة وزوجن. هاي الطيرة فتحت اشكالها جديد، هاي ما الصيد والله جاي يعجبني، جاي بقيه. هذا بعد ما فاتح اشكاله، هذا اخوه. ذني هم مال الصيد، اذا تصيد ثلاثة نسويها مال الفكه. هذا الرماني وهذا البيتنجاني، ثلاثة لبخ. هذا رماني لبخ، هذا شوفوا هذا صبغة تك جنح، وذاك هم مات صبغة تك جنح. ذاك الطير هاك شوفه بعده مشكول، هم صبغة هم تك جنح الطير، بس يصعد وينزل مو مشكول كلش. هذا الفحل البزرق هم اللي لزمناه وياكم. نجيب هاي مال التصوير نصور بيها شوية، صرنا هواي مصورين بيها. خلينا نرجع على يوم قبل، مو والله دائما يوم قبل محبوبة، دائما يوم قبل تنحب. هسه تمام، هسه شوية مسيطر. هذا الأحمر راح البارحة بالليل، راح البارحة المغرب ورجع اليوم، صعدت كان القاه بالسطح. هاي الطيور هاي مال الصيد وبرج الحمر، هو مال الصيد هو برج الحمر. برج الحمر مو هالقد يعني وياه، انا ترى ما احب الحمر، يعني مو ما احبهن، فمو جنايهن. كان عندي حمر تتذكروهن، كنت اطير بيهن وهاي، بس بعتهن كلهن. فهواي جماعتي هنا بالمنطقة اجيب حمر، ربي حمر. هذا هسه هذا عنده 10 ما ادري ايش قد، كنا اثنين بالخانة عايفهن. ما لي واس بالحمر، طيرهن المغرب ويا النزلة، طيرهن وعشيهن وانزل، ما لي خلقهن. بس التور انا اقول لك ايه، احب التور، التور حلوات، والتور بيصيد هواي. صدق صيد البارحة هم مات، صيد البارحة ذاك، ما ادري والله، طيور اشكال الوان، ذاك، هذا يا هو وهذا. يعني ايش قد صارن من هناك؟ اثنين، وصدنا واحد اليوم، ثلاثة، ثلاثة وأربعة، سبعة، سبعة ما صار. هذا البصفر هسه خرجه اشوفه، بس خل اشوف هسه عنده راعي لا. اخرجه اشوف اذا طير براسه خير بقيته، يعني جنحه زين بقيته، اذا طير ما براسه خير ما بقي. بعد زوج بوتيات همات بالحمر، هاي لزمتها، هاي همات مال صيد، وذيك اللخ همات مال صيد، بوتيات. كنت هاي يطيرن طالعه، ذني بيهن اربعه ما يطيرن، عايشين هنا بالبرج. هاي صار يومين ما طايرهن، عوفن افتحهن الصبح وانزل. من طيرهن شوية تأخر على المحل، لأن لازم افتح اذن الغربة، واذن الغربة اذا افتحهن وماكو طيور بالسطح يطيرن، حرامات يروحن. ذاك اليوم والله نزمت الطيور كلها، نزمت كلها، شلعان قلعان انهزمت بالهواء بالعاصفة. انا العاصفة احبها، احب اطير بيه الطير، لان ينهزم الطير يطب يعني مناطق بعيدة. كان يوقعن خمسة من عدن، والله خمسة من عدن وقعن، بس عادي عوضتني باضعاف. ماكو واحد ما يوقع طيور. هذا راح، هاك شوف هذا ملص من عدهن راح، وين راح ما تدري. ذاك لعبوا له هناك. اوفا اوفا. هذا جوال بيضات الرماني. خل افتح باب البورش خليه يجي، حرامات يوقع يصيدون. هذا اجى، هذا طير ما معينه، طير قوي جاي يدور على راعيه، وخفيف كلش خفيف. هذا جا صفق، جا هذا يدور على راعيه. لان الخوات الاثنين اللي لزمناهن وهن نزلنا طير قاتلة الجوع، يعني حيل جوعانة، يعني تخيل البارحة انا ما معشيها ابد، يعني ضوجني. وين الرماني؟ هذا الرمان بعد ما يروح، هاي ما طول نزلن، خليني نزلن بسكت هسه نزلن كلهم ولا طير يبيت، لان من يظلن هيك معناته اكو طير راح، اكو كم طير راح يظلن. والله شو عاجبني افتح اشكال طيور، يا هدي يا طير ما فاتح اشكاله. هذا الرماني هذا يطيري، هذا من قلت لكم خوات شوي شابهن. هاي الطيرة بقت طايرة. ذني مخاليف زوجات جديد، ذني البيض مني خوات خرجتن سوا. هذا شوفوا تحت اشكاله راح. هذا البيتنجاني مالتي همات، هذا همات، هذا خير واحد بالطيور رجع، هذا اخر طير بالطيور رجع. هذا البيتنجاني جلد، هذا كان ما مخرج ولا طقه، خرجته. بس هذا هم زين والله. التار هذا البصفر جاب لنا وياه دنبوس. يلا خل ابرجهم. كله كله قام يطلع طبق بيك. يلا، البرجه هناك يتبرج هناك، والبرجه هنا يتبرج هناك. يلا جيب باذنجان انت هناك، يلا برج هناك، يا هو هناك. الشباب خل اصفيهن وارجع. هاي الحمر. كم واحد؟ مو هواي، بعد اكو بيهن ما طايرات، يمكن اربعة. هذا تك مقصوصة، ذاك الاحمر، اثنين قلت لكم عليهن بالخانة جاي ازوج بيهن. هاي ذيك بوتية جاي تطير عالي، هي بتار واحمر، شو ذي تطير ناصي. هذا التار اللي جانا ذاك. تعال لي جاي هناك تور. هاي راح يطيرن هيك شويه، ينزلن برجتهن، بعد ما اطلعهن ثاني يوم باكر هيك وقت. مالي واهس الحمر، قلت لكم على مود هيك. جماعتي قالوا لي ذب حمر، ذبيت حمر ما الصيد. والله هم اكثريتهم ما الصيد. انا جبت تقريبا بس ثلاث حمر، بقيت كلهم ما صيد. بين تك مات وتك راح، ما ادري، يمكن تك راح وتك مات، بقى بس ذني. مع الفرة مالتي. يلا على اساس 60 جاي طيران، بدنا نحط لنا معادات، حطن خلي شوي نخرج بالتور. يا حمور يا قدك اللي هنا وصل هنا كله ياكل. يلا يابا، تحياتنا لكم، مع السلامة.